المونيكات وفي مونيكات؟ الفاكهه. في المونيكات انا جا عندي سحر في المونيكات، تخدم وجات للدار وتعطى ودخل الدار، الله يستر ما قلناها في هذا المكان. ديك الدار حتى واحد ما بقى فيها، كلشي هرب. هاد السيدة هادي اللي شتي دابا في هاد الفيديو عاودت شي قصص ديال السحر اللي ما غاديش يطيحوا لك في بالك. خليك معايا في الفيديو باش تشوف الصدمة اللي عاودات هاد الشوافه. الحاجة اللي صدمتني بزاف كاينه في اخر الفيديو، داكشي علاش خليك معايا في الفيديو حتى الاخير باش تشوف كلشي، وما تنساش دير معاك متابعه و like باش ديما يوصلك الجديد. فنبداو القصة ديالنا. معنا ام ريحانة مشكورة اللي دائما كنجيو عندها وكتنورنا بخصوص هذا العالم، لان هذا العالم ما كيعرفوا ليه غير مواليه. السلام عليكم ام ريحانة. وعليكم السلام. مع العلم هادشي انت عارفه كثر بزاف ولا كيتلاح في تيك توك، داروا وصفات من ضمن الوصفات اللي كيحطوه ديال الطبخ وديال البيت ديالهم، يعني داكشي عندهم تداول. تقدر والناس تضروا بزاف من هادشي، وجاو عندي بنات غير من ورا عاشوره تضروا بداكشي ديال عاشوره. كاين الناس اللي مرض وشموا داكشي اللي داروا الناس في الطعارج وفي المونيكات وفي مونيكات؟ الفاكهه. في المونيكات انا جا عندي سحر في المونيكات، تخدم وجات للدار وتعطى ودخل الدار، الله يستر ما قلناها في هذا المكان. ديك الدار حتى واحد ما بقى فيها، كلشي هرب. يعني داروا لهم سحر اسود، تشتيت وتفريق. في المونيكا ديال المونيكا، عاشوره. ودخلت المونيكا للدار حتى شي واحد ما بقى. ديك المونيكا تقادت وتصوبت ورجعت ال paquet ديالها ومقاد بحال ما مجبوداش. جابوها بحال كاساس لعبه لشي بنيته. كاساس لعبه وراها cadeau هديه من طرف عائلة كان بيناتهم زواج، وداك الزواج ما تمش. يعني كل حاجة قسم ونصيب، حنا في هاد الدنيا كنعيشوا غير قسم ونصيب ديالنا. ملي ما تمش هذاك الزواج وتم زواج اخر من طرف ناس اخرين، كان انتقام، وبالفعل حصلوا على انتقام خطير. الناس مساكن الحالة لا يرثى لها. انا بلا ذكر الاسماء او ذكر المدينة، وما ناس معروفين على رؤوس الاصابع، ما نحتاجش نذكر سميتهم. يعني كيعاني واحد المعاناة من ديك السحر اللي خلاهم الدار، والسحر افريقي تشتيت وتفريق. داروه الداخل ديال المونيكا. الداخل ديال المونيكا وتقاد وتصاوب وتحط في الدار، ما نعاودش لك. هذاك الناس مساكن لا اله الا الله. باش عاقوا بها ان عندهم السحر في المونيكا؟ باش الناس اللي جابوه مشاو معاهم، اللي صايبوه حضروهم، صيفطوا لهم message من vocal مجهول، مونيكا اللي دخلت للدار كذا كذا كذا، حلوها راه فيها وفيها وفيها. وفعلا دازت ديك متى دازت 3 ايام، يعني حتى داك الشيء قضى تدازت غرض. الروينه. تدازت الروينه. واش يعني داك السحر متبوع بانه خاصو يخرج من بعد 3 ايام او مهم الرسالة اللي جاتهم رسالة غامضة، ما عرفوش حتى منين جاتهم هذيك الرسالة. دازت من بعد 3 ايام. من بعد 3 ايام، من بعد داك ال cadeau اللي دخل الدار، ما عرفوش حتى شكون، ما بغاو يفهموا علاش هذاك الشيء كامل ما تفهمش ليهم. والناس اللي كيهزوا الوصفات، كيف كنقولها دائما في اللايفات معك فاطمة الزهراء، كيهزوا الوصفات وكيديروهم، عاد كتعيطك تقول لك انا حطيت وصفه، انا ما كنحطش حيت كاين وصفات. كنشوفوهم بزاف في تيك توك كيبقاو يقول لها ها انت الا بغيتي تجيب لي جلب الحبيب، انت الا اللي بغات بغيتي بسطامه ما تجيب يخواش، اللي بغات بركابي، ها انت هادي. هادي جلب الرزق، الرزق من عند الله سبحانه وتعالى، والقبول من عند الله. الناس خاصهم يعرفوا مع من يتعاملوا وشنو يديروا وكيفاش يتصرفوا. بالنسبة لبعض الناس اللي كيحطوا الوصفات راه تسبوا في دمار بزاف ديال البنات. بحال وصفه التعريجه راه تحطات بزاف في عاشوره. تحطت بزاف وخربقوها، اللي دارت فيها الزيف، اللي دارت فيها العجينة مسوسه، اللي سدتها بالحنه والعجينه، يعني راه نوعوا فيها، شكلوا فيها، داك الشيء كامل غير على حساب les vues وعدد المشاهدة وصافي. وهي normalement هاد التعريجه شنو كيديروا فيها؟ كيديروا فيها محبة، هذيك كتشد من العام للعام، ولكن دابا هاد العواشر اكثرية كتكون غير التشعويد، يعني الحاجة المزيانه ما كتكونش، ما كتشدش، راه غير هما. شوفي اللي كيكون ما عندوش علم بالموضوع وما عندوش دراية بال domaine يقدر يدير اي حاجة يقول لك لا راه بحال هكاك، ولكن هذا راه بحر. الطعريجه كتكون صغيرة ولا كبيرة؟ الطعريجه كتكون صغيرة على حسب الاشخاص اللي فيها. الطعريجه كتهز حتى 7 الاشخاص. كيفاش 7 الاشخاص؟ 7 السميات اللي كتهز، كل واحد بوحديته. ودابا كاين شي وحده غدير 7 الرجالة ولا شنو؟ ماشي غدير 7. بالنسبة للناس اللي 7 العيالات. كيتداونوا، الناس اللي كيتداونوا هاد ال domaine، تقدر المراة او الراجل اللي غتمشي تحطي عندها الوصفة ديالك غتقدر دير حتى 7 الناس في ديك الطعريجه. يعني راه ماشي غير طعريجه وحده غتهز غير وصفه وحده، او الخدمة العواشر فيها غير الطعريجه، راه كاين بزاف ديال، ولكن ليلة العواشر تكون الشعوذة بزاف ما تشدش المحبة. هاد الناس اللي ولاو كيخدموا هادشي راه غير معاطين ليه، راه كيشوفوا واحد راكب على طوموبيل كيقول لكم ديك الخدمة، كيشوفوا واحد دار دار كيقول لكم ديك الخدمة، راه كل واحد عنده رزقه. هاد الخدمة كتبقى كمرض، راه غير اللي مريض بهادشي. انا راه كيعيطوا لك الناس كيقول ما مرادين ما والو، واقفين معنا نديروا الطبلة، واقفين معنا نذبحوا. غير الاشارة راه ماشي غير العيالات، راه حنا كنجيو عند ام ريحانة دابا راه جينا عندها راه كاينين حتى الرجال هنايا. لا ماشي غير العيالات، راه في البيت الاخر باقيين حتى الرجال باركين وشافونا وتخلعوا. حنا شوفي، قلنا لهم بطبيعة صفة الحال الزهرة. نظرا للخصوصيه ديالهم راه بطبيعة الحال ما غادي فاطمة الزهراء نصوروا حتى شي واحد. الناس راه ما كيخافوا على روسهم، وحتى الرجال راه كيتاداو، واحد النسبة كبيرة تادات ديال الرجال في هاد العواشر. يعني راه ماشي غير العيالات اللي كيتاداو او على العيالات اللي كيطلقوا او على العيالات اللي ما ولكن مزيانين. كتجيني غريبة دابا انني تلقى راجل بارك عند شوافه ولا عند فقيه. ماشي قاتيش كيكون بارك عند شوافه، راه تيكون تلاقى مع صاحبه بحال الناس اللي كتشوفي، تلاقى مع صاحبه او تلاقى مع عائلته، او كيقول له ودي رانا مشيت درت ودرت، راه مابقيتش كما كنت، أو كان كيطير عليا النعاس، مابقيتش كندخل لداري، يعني مشى مع شي وحده دارت لي شي حاجه، كيبطل راسو، راه من حقه. واش حيت تسحرتي ما تمشيش عند شوافه، ما تمشيش عند فقيه، تبقى بحال هكاك تتموت، ما كتبقاش تنعس، كتبقاش تاكل، بزاف د الحوايج يعني بحال هاد كيتبدلوا في السيد اللي حياتك. شفت جاتني غريبة ان زعما تبارك الله باقي هاد بعقلو. السي عنده سحر اسود، هذاك راه من العواشر ومن قبل من العواشر، ولكن كانت الدقة القاضية في العواشر. باش نقول لك راه ما الراجل ما يمكنش يقول لك انا راه عندي غير وحده، راه الراجل ملي كيكون حاط التليفون قدامه مصورته راه عامر. دابا هذا مزوج. طبيعة الحال هذا مزوج. مزوج، دابا عنده ثقاف وعنده سحر اسود، تشتيت وتفريق. دابا هذا دابا حتى مزوج وعنده ولادو علاقات، حتى مراته ما بقاوش معاه في الدار من كثر داك السحر اللي تداول ليه ليلة العاشوراء. وكره مرته حصلاتو، عندها حتى علاقة. طبيعة الحال، طبيعة غتكون الحال، حصلاتو. طبيعة الحال، ولكن راه سحر على سحر على سحر، راه ما شداش هادي غتشد هادي. دابا غتشد دابا هادي. المسخوط دابا اسمعنا، دابا هو الا ما سحرت له الصاحبة تسحر له المراة. طبيعة يبقاو الحال الانسان من كيكون عنده بزاف ديال البيبان، راه لما حلك هذا غيتحلك هذا. شنو جاي يدير دابا هذا؟ عنده ابطال، ما كيدير حتى شي حاجة، باغي غير يفك راسو من داكشي اللي عنده. زعما كاين راه كاين اللي إنسان لقاه في مثقف طوموبيلته، راه لقاه في وواعي. طوموبيلته فاطمة الزهراء، راه السحر لقاه في طوموبيلته مجموع، راه لقاه في بلاستيكات، راه بزاف د الحوايج، يعني راه عنده معاناة كبيرة. يعني هذا ما ماشي طالب شي حاجة، طالب غير المساعدة، كيف ما كنطلبوا المساعدة كاملين. والناس اللي ما جداً، الإنسان كيبان كيتداولوش في هذا مثقف وكيبان ال domaine، واعي. والله العظيم واحد النصيحة لهاد الناس اللي ما كيتداولوش في هذا ال domaine، بلا ما يحاولوا يمارسوه، راه صعيب بزاف وماشي سهل، وكيديو منه غير الذنوب. يعني داك النصب على الناس وداك الكذوب وتصيفط لها الفلوس ما تبقاش تبغي تجاوبك او ما تبغيش تعيط عليك او ما تبغيش تشرح لك، او حنا راه كنحطوا نمرتنا للناس كاستشاره، واللي بغى شي حاجة لا ما كنتش كاينه في الزاوية ديالي، كنكون مرة ما تنكونش، كنحط لكم الرقم باش كنتداول معكم، كنهضر معكم وكنعطيكم دابا شنو هو طريقة هذا العمل. ام ريحان؟ شدي لي هذا. ها هو. شنو هو هذا؟ هذا حراف ديال اللودع ديال الجزار. ديال الجزار. أنا دابا هادو ملي كتكوني الطقوس لابسه ديالي. الجزار كديريه بطبيعة الحال باش باش كل تبقاي تضربي راسك وداك الشيء. شوفي فاطمة الزهراء، حنا كنديروا ديك الطقوس، ولكن ما كنديروهاش مشوهة كي كيديروا لنا الناس اللي مصطنعينه. حنا عندنا الطقوس شنو هذا؟ ديالنا. هذا الراس ديال الضبع، عنده علاقة بابطال السحر الاسود، تشتيت وتفريق، وعنده علاقة بمحبة وقبول العمل، والناس اللي تيكونوا خدامين وكيدار لهم السحر ما تيبقاوش يخدموا، ما تيبقاش يحمل الخدمة. كان عندنا واحد السيمانة، هاد السيمانة اللي هذا فاتت. الضبع نيت. هذا الراس ديال الضبع هذا. شنو بالتاكيد. نيفو هذا؟ هذا نيفو، يعني بالتاكيد شي حاجة اللي كنخدموا بها دابا للناس الزغبة ديال ديالنا. الضبع هزي لي خليني نشوف. ها. دابا الزغبه ديال الضبع شنو دير؟ شوفي ما يمكنش غتعطيك حاجة بوحدها تقول لك هاكي سيري ديري بها، هاي هاي سيري ديري، ما يمكنش، راه خاصها كل حاجة بالعزيمه ديالها. مخ الضبع كيقول لك ما مخ. هذا ماشي غير مخ الضبع، هذا الراس ديالو اصلا كامل. شنو هو هذا. المخ؟ المخ ما كيتكونش معاه، هذا راه مكوفر، ما يمكنش تحطيه هنا تيكون، يعني هذا كارم انت شتي. اما احسن في الخدمة مخ الضبع ولا راس الضبع؟ على حسب البرج ديال الشخص، حنا عليه داوي، راه ما يمكنش غتشوفي وصفه تخدميها، راه كل واحد والوصفه اللي كتشد معاه. مخ الضبع، راس الضبع، كاين اللي كتخدم ليه غير القبول ديال العمل غير بالشمع، كاين اللي كيديرها التباطيل كي دابا هذا كتحسن الخدمة الضبع ديالو. باش كيبقى بنادم كيتضبع. لا ماشي هكاك، هذا عنده علاقة بالقبول باش ما كيبقاش يشد فيك السحر، وباش كتحسن الخدمة ديالك، ماشي على رزق بيد الله، هذا غير على حساب الخدمة. والقبول من عند الله. رغبة العمل، قبول من عند الله والرزق بيد الله، كل شيء بيد الله، هادو غير اسباب، ولكن يعز أسباب من بالخير. يشاء ويذل من يشاء ويهب الأسباب الرزق من بالخير. يشاء وينزعه ممن يشاء. ان الله فضل بعض على البعض في الرزق، حنا كلنا بحال بحال. يعني ما كاينش شي واحد اللي واحد احسن من واحد، غير هو انسان اللي كيكون كيعرف شي domaine وتلاح ليه يعني غينتج فيه، ماشي بحال واحد كينوض يادي غير الناس، هاكو ديروا هادو، فرقوا هادو، شتوا هادو، بعدوا هادو على هادو، يعني ما مثلا يمكنش. هاد راس الضبع ماشي اي وحده تشد طريف وتعطي شي وحده تقول لها هو راس الثمن ديالها. لا ما نعطيش الاثمنه، علاش؟ كيف قلت لك دابا نعطي الاثمنه غتنوض عليه بيع وشراء، ما نقدرش نعطي الاثمنه. كيتشرا هو؟ وكيعيطوا لك الناس كيقول لك انا عندي راس الضبع، انا ما كنتقداش من عند اي واحد، انا عندي الناس ديالي كنتقدى من عندهم، ال commande ديالي كتجيني حتى للدار. منين كيجيك راس الضبع؟ منين كيجي normalement؟ هو غالبا تيكون ديال سوريا. من سوريا. عندهم الضبع بزاف. طبيعة الحال. وحنا شوفي شي هاد الدولة ديال المغرب راه واخده السمعة ديال السحر. في بعض الدول الافريقية كاين سوق مختص. لا هذوك عارفين سوق السحر الاسود، هذاك كون كان عندنا حنا الناس نمشيو يسكنوا فيه ما يبقاوش يجيو. والله انا كنهضر معاك فاطمة الزهراء اختي، حيت انا كنشوف هذا الشيء بزاف وكثر. نعم. واخا هضرنا على الضبع، هضرنا على السمطه ديال الجزار، دوك السوارت هذوك ديال أريهم، أريهم. سبعة الحوانت قبلين الوراثة، ابطال السحر. اختصاصيين في ابطال السحر دابا سبعة وفك الحوانت. السحر وفك المربوط. واخا سبعة الحوانت يكونوا في القبلة. ثلاثة صاد ديال البحر، ثلاثة صاد ديال القبلة. لا، دوك راه دوك تسعود، حنا بغينا على سبعه. ثلاثة فاطمة الحسين الله. ولكن سمحي لي باش حبيبتي. نكونوا حنايا الا كان اللي كيدوي هي هذا خصو يكون مرحبا. بعقله. مرحبا. وهاد السبعة السوارج كلهم على هاد الشيء القديم، على هاد الشكل هذا. دابا باقيين شي سوارج بحال هكا. ايوا راه هاد القدام هما فاش كاين المشكل، يعني هاد القدام هادو. واش بغيتي نعطيك سوارج جداد موجود، بحال بغيتي من عند ال droguerie. لا، ولكن الا مشينا لشي حانوت قبلي وعنده السوارج جداد. لا، هادو مخدومين وزيرين ومذبوح عليهم، وعليهم طقوس وعليهم جداول وعليهم تحاصين باش كنخدموا بهم الناس وكيديروا ابطال. اذا ماشي حكا وكاين غنمشي الفاس، لسبعة ديال كاين. السوارت ديال حوانت قبليين ونقول هادو. لا لا لا، ما يمكنش غنهز ساروت تاع حانوت قبلي غنبطل بيا ديال. ما كايناش هادشي. اش قلت لك انا، هما كيسمعوا شي حاجة كينوضوا يديروها، هي ماشي هي، عا كيديروا غير المشاكل. او ملي كينوضوا يهزوا شنو نقول لك، وصفات وكيصايبوهم وكيديروا تحضير الجن وما كيعرفوش يديروا صرف العمار ولا تحضير العمار، وكينوضوا عا كيبداو يخدموا، ديروا هادي وديروا هادي. او دوك الناس اللي كيمشيو كيبغيو يذبحوا كيمشيو يطلبوا لهم اثمنه خياليه. لا اله الا الله. راه كاين اللي مريض، هادشي راه ماشي كلشي مريض به، راه كاين اللي كيتفلا وكينصب على الناس، وكاين اللي هادشي بصح نيت كاين اللي مريض حالو به. بوهالي وكاين اللي دايرها بالعاني. كاين اللي ماشي عاد دايرها بالعاني، كيتسهبل جايب هبالو على عباد الله ومربحو داكشي وكاين اللي وفي لا الاخر كتطلع شوفي عليه. ان الله يمهل ولا يهمل. بصح والله شديد العقاب. دابا كاين اللي كطلع لي ليلة ب2 المليون 3 ويقول للمراة راه طلعت عليا ب 10 ب 12 20. وما عندهمش المشكل، عادي غاده. وكتصيفط هذيك. وكتصيفطها وكتولي في مشاكل وكيدخلوها هي عوارض، كتولي غير واقفة وسيلة بالدم، كتولي ما كتنعش، ما كتبقاش تحمل زين تنسى، ما كتبقاش تبغي تاكل مع الناس، خاصها تاكل بوحديتها، ما تاكلش الماكلة مقاده، خاصها ضروري يرونوها لها بحال اللي كيخدموا لهم في الكلاب، حاشاكم حاشا الناس اللي كيسمعونا، خاصها ضروري الماكلة ترون وتحط لها في الباب تاكلها. الله يس راه هادشي كيقول لك هادشي ما كاينش غير الكذوب، راه تجي عندي تشوفي غير شوية من بزاف، حيت هادشي حنا كنعيشوه يوميا. ماشي واحد غدوز قدامه غا وصفه غيكتب commentaire. شحال من وحدين كندخل عندهم مالين داك الكومونتيرات كنلقاهم هما حاطين وصفات وكيكتبوا لهم والله يهدي ما خلق المشركين هادي، وكل واحد غيتعلق من رجلو، حتى واحد ما غيتدفن مع واحد. يقدر ما كيدير حتى شي حاجة وغا فمو غادي بيه لجهنم direct، ويقدر يكون ما عاد شنو كيدير، ولكن ولكن الله الافعال سبحانه ديالو. وتعالى لا يغفر الا الشرك به ويغفر دون ذلك لمن يشاء. يغفر انت دابا دابا الله هضرتي. سبحانه حنا ما دابا هما ولاو الله باغيين سبحانه يتدخلوا وتعالى ما بين الإنس وبين يغفر. الله سبحانه وتعالى. لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. شوفي حبيبه ديالي، كل حاجة كتجي بايد الله. حنا ما عرفناش شكون السابق من هنا لغدا اليوم. هادشي علاش حنا كنبغيو نعطيو الناس نصائح ونبغيو ننبهوهم ونبغيو نوريوهم مع من يتعاملوا وشنو يديروا. يعني انت كتخدمي الخدمة ديالك بضمير. انا ما نقدرش ندير شي حاجة تغضب الله او نفرق جوج او نفرق ثلاثة او هادشي كنرفضو. شحال من وحده كتعيط تقول لك عندي بنادم بغيت نطيحو، كنقول لها انا حشمت دابا نهز نمرتك نديها للبوليس على هاد ال audio اللي صيفطتي لي. كتطيح بنادم تيجيني ما عندي حتى شي علاقة انا بهداك الشيء وما كنخدموش فيه، وانا مجرد هاد ال audio، غير مجرد هاد ال audio كنرفض. يعني انا كاع المكالمات اللي كتكون تغضب الله رافضاها رفضا بات. شنو الطقوس اللي كدار في الميلود؟ طقوس عبر دابا نتوما الذبيحة. تشدونا الرحاله كل عام كتمشي يا ام ريحان. انا كنمشي كتكري تما. ما غاديش نكذب وغادي نخزنها ونبدا نقول لا ما كان، انا كنذبح ومولوعه بالذبيحه، ولا ما ذبحتش ما شنو نقول لك، الله يداوي الحال وصافي. الا ما ذبحتش ما كنبقاش انا هي انا. بزاف د الحوايج كيتبدلوا لي في نفسيتي، لا في حياتي، لا في الطبيعة ديالي مع الناس، لا في الطبيعة ديالي مع ولادي وجهك وراجلي، تيتبدل. لا في الصورة ديال وجهي كتبدل، الصوت ديالي كيتبدل، الحال ديالي مع الصوت العائلة كتولي ديالي. دواء. كثار من هكاك لا بغيتي. اخويتي بسم الله الرحمن الرحيم. مش خافيش فاطمة الزهراء راك اختي لا، لا، ما والله. كنخافش حبيبتي. شوفي حبيبه خوف ديالي، من الله سبحانه وتعالى. الطقوس اللي كتكون في سيدي علي دابا تخلطات، اكثرية الناس اللي كيكونوا بحال هكا مرضين سيدي علي بصح. اللي كنشربوا. لا سيدي علي اللي كيمشيو ليه من العام للعام. اكثرية الناس اللي كيكونوا مرض بصح مابقاوش كيمشيو في الميلود، ولاو كيخليو هذاك الموسم غير الناس اللي تولعوا به. كاين اللي غنبلي به ما كيذبح ما كيدير حتى شي حاجة، غير المهم خاصو يمشي وصافي. في ال vice. صافي. السيد. دق في داك ال vice خاصو يمشي. الناس تما داك المنكر اللي كيديروه تما راه بحال ماشي كيمشيو يزوروا ويسمعوا الذكر، ولاو هما متعمدين وكانت عندهم ولات عندهم الشنعه انا غادي سيدي علي. ويلي راه شحال الكرا وصل؟ الكرا راه كيوصل حتى ل 5000 درهم للصاله. الليلة. لا ماشي الليلة، الموسم 5000 الموسم. درهم فيه 7 ايام. وديك الصاله شوفيها ما فيها والو، راه فيها جوج بونجات وجوج مخدات. حسب عاد اللي عليك بغى اللي بغى. appartement بشحال؟ اللي بغى appartement راه كتوصل حتى 2.5 3 د المليون. الذبايح تما بال triple، الا كنت غناخذها من هنا بحال غادي بمليون. يدوز ال congé خارج ارض الوطن. اكثر من خارج ارض الوطن. راه كنمشيو لدول عربية وما كتقامش عليك المشية كما غادي تمشي لمكناس غير في بلادك، وكيتمارس عليهم شي عنف وشي ماكله عين باين. حتى دوك الناس تا هما يسترزقوا الله. داكشي اللي كاين، راه حنا رزقنا. كيقول لك رزق الهبل على المجانين. داكشي اللي كاين، رزق هذا في هذا. هما مرة في العام ديك مرة في العام كيلقاوهم مؤهلين ليهم وكيلقاوهم موجدين ليهم، كيتسناوهم فارغ الصبر. عرفتي راه يعرفوا ام ريحانة تما كتهضر عليهم هكا وما غادوش سيدي علي ياك، حيت بصح شنو كيوقع في سيدي؟ والله العظيم زعما هادشي كيغد. انا كنشوف بعض الحوايج كيوصل الخبز حتى ل5 دراهم الخبزة، كتولي المجاعة عين بين، وشي ماكله كطيب تما، وشي حتى حاجة ما نقية، وحتى حاجة ما كلشي داكشي غير حاجة نعمه الله حتى علاقة، وكيتباع داكشي بواحد الاموال ما نعاودش لك. عاد خلي لك داكشي اللي كيتمارس تما، الطقوس ديال داك الطقوس ديال الدعاره، ودوك الممارسات اللي كتمارس تما، ودوك بزاف د الحوايج. قولي لنا بزاف د الحوايج. ما لا ماشي خايفة. شوفي مادام حاطه رقمي ها هو اللي بغاة يعيط، ما عنديش المشكل، مستعدة لجميع الطرائف. مع الوالدة ديالك الله يخليها لي، الله يخليها ويطول في عمرها، ولكن ما بقاش الوقت كما الوقت دابا. انت كتعقلي على سيدي علي في صغرك؟ انا كنعقل على سيدي علي ملي كان في غلقيات ما كانش الديور، كنا كنمشيو ليه الموسم. كنتي تقدري تباتي غا باركه برا، ما دابا راه ما يمكنش توصل 12 لا بقيتي برا تخطفي. عشان هي تخطفي، حيت راه ماشي انت غادا باغا تقضي شغلك، وحده اخرى غادا بعبر هذا غادا كتفسد، باغا تمشي تغتنم الفرصة، غادا خدامه، هي غادا خدامه، غادا انت غادا تما غتعتبري بحالها، غتحسبي بحالها، غتحسبي منهم. انت راه غادا تقضي شغلك، او عندك ناس مرادين كيقول لك ودي التقليد عليك، انا راه مريض وكندبح وكندير وكندير وكندير، قضي لي غراضي، ها فلوسي، ها شغلي، ها تصاوري، نعرف غا شغلي في التصاور يجيني بالمسائل ديالي. لا ماشي à part قضي شغله، هذا مريض مولع يذبح، خصو يذبح واخا ما يكونش حاضر، واخا ما يكونش حاضر كنوب عليه، كنقضي ليه شغلو، كنصايب ليه اموره كما هي. يعني الوقت تبدلات. يعني انا واخا ما نبغيش نمشي نقضي غراضي، انا غنبغي غنمشي بكري غنقضي شغلي وغنجي. ولكن راه كاين الناس اللي كيقول لك انا بغيت نقضي شغلي وفي ذاك الوقت انا مريض، في ذاك الوقت خاصني نمشي في ذاك الوقت. يعني انا اللي دار ليا في ذاك الوقت وفكيته في ذاك الوقت، خاصك تمشي في ذاك الوقت باش تفكيه ليا. حيت كاينه واحد العقدة بينه وبين الجن، هذاك الشيء اللي كاين، كضطري تمشي في ذاك الوقيته باش تفكي داك السحر وكديري الذبيحة ديالو الطقوس ديالو. انت غادا باش تقضي شغلك وشغل الناس، واحد اخر غادي غيفسد ويتفلى ونزوا وكتولي محسوبة بحالك فحالهم، وكتولي محسوبة منك منهم. ولكن راه اللي بغى شي حاجة كيتبعها، الاولى والاخرى اللي كيبغي شي طريق كيتبعها. اذا تبدلات الوقت بزاف. انا كنقضي شغلي بالنهار، في الليل كندخل بحالاتي، ما كنخرجش، ما كنحاولش نتخلط معاهم ونعطي راسي فرصة فين يوقعوا المشاكل. الحمد لله. هذا العام عمري على حسب ال client شنو كيبغيو، ما غاديش نقدر انايا كنمشي نذبح قبل من الميلود وكنذبح في داري. الساعة شحال جوك ديال العروض ديال الناس ويسير يذبحي لينا؟ على حساب ال client ديالي، ما يمكنش غير شحال قدني نحسب لك، على حساب ال client ديالي اللي عندي كيقول لك اودي الذبيحة ديالي وصلات. حيت حنا راه عندنا client، راه ماشي كنتسناو زعما تنحط النمرة راه يهزوها عاد يعيطوا. شحال تقريبا شنو انواع الذبائح اللي غتذبحيها؟ كاين حواله سردين، كاين حواله وجوههم حمرين، داكشي راه بالتشراط، يعني ماشي تذبحي اللي بغيتي، كل واحد وعنده الشروط ديالو اللي كيدير، كل جن وشنو باغي، كل واحد والملك اللي عنده. الجن كل واحد والملك اللي الجن عنده، سميتو الجن، كل واحد واشنو عنده، كل واحد واشنو كيدير، كل واحد يعني الرغبة اللي كيلبيها. فهمتيني؟ يعني على حسب الناس اللي تشرط عليه الجن. لا هو شنو ذبح لي في المرة الاولى، ماشي كيتشرط، كيقول لي لا دير لي هادي غيبان لي. كيفاش هو كيفاش كيذبح لي المرة الاولى؟ المرة الاولى اشنو ذبحتي باش انت هذاك الجن خدم معاك؟ علاش غيذبح الانسان اول مرة تيولي في هذه الحالة؟ كيكون عنده سحر، والسحر دار ليه بالذبيحه، خاصو يفكو بالذبيحه. ولكن راه ما بغاش يذبح ما يذبحش، غيبقى مريض، بقى هكاك، ما قال لك ما قالش هو ذبح عليا، ما وقفش عليك. والناس اللي كيجيو عندك انا ما مريض، ما عندي حتى شي حاجة، انا بغيت نوليت انا نخدم هذه الخدمة، ديري لي الطابله ديالي وديري لي الليلة ديالي، وغنبقى كل عام دايرة انا غنخدم هذه الخدمة. كيطراو لي مشاكل، جاو عندي ناس، انا مشاو عند ناس اخرين بلا هذيك الاسماء معروفين على رؤوس الاصابع، تداروا الطوندوز، ما علينا، مشاو عندهم داروا ليهم طقوس، تكلفوا بليلات، اش غنقول لك، ليلات من ثمنهم خيالي، في الاخر غمرضوا، ما خدموا، ما تيسرت لهم خدمة مع ناس، ما قداو شغلهم، والفساد اللي في ديك الليلة، واش غنقول لك، لا اله وديك الشرابات، à part ديك الليلة كتكون ديال الحمادي وديك الليلة ديال اليهود، ما شي حوايج تسمعيهم راسك كيضرك. علاش قلت لك انا هادشي من قلنا هاد الحوايج راهما اللي بغينا نعرفوا، راه كنجيو عندك باش نعرفوا. شوفي فاطمة الزهراء تخليهم عندك ما عندنا ما خصنا نعرفوا. شحال لا بغيت نعرفوا صافي، ما نديروا والو، غنبقاو غنعاودوا. يعني انا كنختصر لك، يعني كيوقعوا شي حوايج في دوك الليلات، ما منهم الذبيحة، فهمتي، ما منهم شرب الدم، كاين اللي كيكون خاصو يشرب الدم، حيت كنقولوا شي حوايج الناس كياخذوهم في الاستفزاز او هادي او الشرك، حنا كنقولوا لكم اشنو كيدار عند وحدين اخرين. كاينين الناس اللي كياكلوا اللحم خضر، كاين العيساويه، كاين الناس اللي كياكلوا اللحم خضر. الا شافوك لابسه الكحل كيهجموا عليك. الكحل والحمار كاينين في بعض كيكون موسم وكتكون الحضرة ديالهم في الهادي بن عيسى. نهار نقول لك نهار العيد، اما نهار ثاني عيد في الصباح. ما كيلبسوش الناس. ما يلبسوش الناس الكحل وما يلبسوش الاحمر. خاص اللي بغى يمشي تما ال rose، يلبس الابيض، يلبس ال blanc. sinon غيهجموا عليه فرسو. طبيعي، واش غدير؟ ما عندك ما دير. والحمد لله السلطات كتقوم بشكر خاص للسلطات الصراحه. مساكن، حسن عوانهم. الله يحسن عوانهم، كيقوموا بواحد المجهود، لا اله الا الله محمد رسول الله، هكاك وكيتغلبوا. عرفتي شحال كيمشيو ليه؟ قولي لي هاد الكارطه هادي مالا اختي مقطعه من ديال السكوت؟ شري كارطه جديده. لا، ما نشريش كارطه جديده، هذيك الكارطه زايره اختي فاطمة غادي الزهراء. نشوف هذيك الكارطه زايره. ها هي. حتى هي. زايره مذبوح عليها. حتى هي مذبوح عليها. حتى هي مذبوح عليها. مسكينة. الناس راه كيهزوهم، كيشريوها ب2 دراهم وكتحطها في تيك توك وتحسب بها للناس. ولكن انت هادي دابا كتسوى اكثر من 2 دراهم. انا هذيك كتسوى عندي الملايين. ياك؟ انا عارفه شنو بحقها. هي هادي؟ الصوطه. مسخوطه. دابا هادي عريض الكتاف. شوفي دابا قولي لي واش الناس اللي الحساب الحساب هو قرايه ديال كل كارطه شنو كتقول ولا الحساب شنو كيبان لك؟ الحساب ماشي تعلام، الحساب خاص يكونوا عندك رجال الله ديال بصح، ما تكونيش متصنعه فيهم ولابساهم، خاص يكونوا في عروقك. لا. ماشي في زعما دابا عروقك. مثلا انا كيقول لك هادو شنو كتعبر؟ هذيك على حسب الناس، كل واحد والبرج ديالو. ماشي الشيء اللي كتكون مسرحه الكارطه ودايره الحساب ودايره live وكتحسب للناس. اه، هذا هو اللي بغيت نسول. هذا عريض الكتاف وغيدير وغيدير. دابا انا عيطت وحده في التليفون، واش تقدري تحسبي لها في الكارطه؟ طبيعة الا كان حساب بينك وبينها خاص، تعطيك سميتها وسميت ما غتحسبي لها. اما باش تجي نحط انا حساب live كيشوفوا فيه الالوفات ديال الناس، انا ما كنديرش هكاك. عمرك جيتي عندي وقلت لك فاطمة الزهراء غنسرحوا واحد الحساب وكنديروا live؟ ما يمكنش. دابا هذه فلوس قليله. شوفي، على هذه ما يمكنش غتعطيها بحال هكا قدام الناس، تقول لهم هذه كذا كذا. راه كيكون قدامها صف وراها صف باش تعرفي هذه شنو هي. راه ما يمكنش غاد تبان لك دابا هذه غير الميم، اش حداها من هنا واش حداها من هنا باش نجمعها لك. واخا، ودابا هذا شكون هو؟ بحال دابا كتقول لي انا نعطيك مثلا، كتقول لي غتدمري. ياك؟ ما يمكنش. يعني شنو هي تدمري؟ يعني غتحطي يدك على قلبك كنقولوا وهداك الشيء اللي دمر؟ نويتي. هو دمر داكشي. ضمير مستتر تقديره هو ولا هي. على من باغا تحسبي؟ على من دمرتي؟ شنو بغيتي تعرفي في الحساب ديالك؟ شكون اللي مدخله معاك في واش الحساب بوحدك ديالك؟ ولا انت وراجلك؟ راه انا باغا هادشي نعطيك تدمري دابا. اختي فاطمة الزهراء. على من باغا تحسبي يا لاله؟ هادشي راه ولاو كيقولوا في تيك توك وفي اليوتيوب تاع عائلة شركة تيك توك غدعي. هادشي راه ولاو كيحسبوا به في التواصل وفي المواقع التواصل الاجتماعي، مباح امام الملأ وامام النساء والرجال دابا انت والناس. كتجي عندها لوحدك كتقول لها على من باغا تحسبي يا لاله؟ باغا تحسبي عليه راه بوحدك ولا على معاك مول الدار؟ لا، انا ما كندخل لا مون الدار لا. كتحسب، كتحط داكشي ديالها، كتدمر راسها. شنو كتعطيها؟ ما كنعطيها والو، العاطي الله. اللي حنا كتحط على كنتعاملوا مع قلبها. الناس. شنو داكشي كتعطيها؟ اللي خرج عندها ما كيفاش خرج عندها؟ دابا ما انت كتشوفها على كندورهاش. حسب الوصف ديالها كي دايره. ماشي الوصف ديالها. بحال دابا هاد البوغوصه هادي تتعطيها شي وحده بهادي 10 هذيك على هادي. ذكر فاطمة الزهراء راه غتعلم، ما تبقاوش تصيفطوا عندنا. باقي ما عطاونيش الطابله. فاطمة الزهراء غتعلم. هادي. اه حبيبتي. هادي شكون هي؟ هذيك هي ديك اللي باركه حداك. ياك، بوغوصه. دابا ديك بوغوصة. كتشوف وحده رقيقه وطويلة كتعطيها هادي. شوفي. صافي كتبدي تسرحي لها. حساب فاطمة الزهراء كيتبع سميه الام والشخص المعني بالامر هو واش مدمر في قلبه. يعني الا كان حساب بينك وبينها تعيط ليا: الو ام ريحانه، بغيت كذا يعني كذا. الحساب ما مرحبا. تيتقراش. ما يمكنش غنقرا انا حساب قدام الناس، ما نقراهش. الحساب ما مستحيل. كيتعلمش، هادشي اللي بغيت لا، نقول لك. ما داكشي نتعلمش. مالك. خلاصة القول، هاد الخدمة ما كتعلمش. هاد الخدمة خاصك تكون موروثة من عند جدودك ومن عند والديك وتكون عندك في دمك، وما كنفوحوش بها وما كنديرش الطقوس ديالي ونفوح بها على الناس، وما كنعيطش فاطمة الزهراء دير لي الاشهار. هي كتجي تستاشر معايا وتسولني. لا، ما كنديرش اشهار، انا كنقول لكم وياكم تعيطوا ليهم. attention، انا راه ما هي كنت كتسول. انا لست مسؤوله، انا ديما تنقولها، لست مسؤولة على اي وحده. أحسن حاجة باش كنمشيو كلشي عندها، اللي يكون بغات تعيط ليها بينها وبينها، اللي بغات تستشر معاها بينها وبينها. انا شحال من وحده كتعيط ليا كتقول لي اختي وراني مشيت عند ام ريحانة وداك الشيء والله الا. كنقول لها شوفي اختي، ما تقولي لي لا والله الا داك الشيء صدق ليا ولا ما صدق ليا، ولا تحملي المسؤولية ديالك. بطبيعة الحال. ما تدخلينيش في هذا الشيء، الله يرحم لك الوالدين. انا يكون كانوا الناس غيتشكاو مني، انا راه ام ريحانة معروفة على الصعيد العالمي ماشي الصعيد الوطني. يعيطوا لينا غيتشكاو منك وغادي غيعيطوا. نصوروا ضدك. لا جات شي وحده كتشكى منك راه ما نعقلوش عليك ام الا ريحانه. جات شي وحده غتشكى مني غتعيط لي انا الاولى، فهمتيني؟ الا جات شي وحده غتشكى مني غتشكى مني انا الاولى. راه انا ما عيطت شي يمكنش وحدة وما الناس قضيتيش ليها راه غيعيطوا، ما يمكنش الناس غنعيطوا ليها. غيعطيوك تصاورهم وغيعطيوك الاسرار ديالهم وتبدي تجبدي معاهم الصداع. راه à part الفلوس، راه كنهضروا بحال هكا، راه à part الفلوس، راه ملي عطيتي تصاورك وملي عطيتي فلوسك وملي عطيتي سمياتك راه صافي هذيك.